وسهلة وبدون فلسفة. خلوكم معنا وإن شاء الله تعجبكم الطريقة. طبعا بنسوي دجاج، تسوي لحم عادي اللي يعجبك. طبعا أول حاجة ننزل زيت زيتون أو تنزل سمنة زيت اللي يناسبك، وبعدين ننزل البصل، فلفل بارد، ثوم مهروس، فلفل حار، كلها مع بعض ونحرك. أهم شيء لا يحرق معنا البصل، نحرك بس حاجة بسيطة وننزل الدجاج. طبعا أنا مسميها مسويها على كمية نفر واحد. ونحب ننزل عليها اللي هي البهارات الصحيحة، قرفة وهيل وليمون أسود وقرنفل. نزل الدجاج. هذه الطبخة بدون فلسفة وتطلع معك طبخة لذيذة. حرك الدجاج بس شوية ونضيف عليه اللي البهارات البيضاء المشكلة بدون أي إضافة بهارات ثانية، نبغاها بيضاء. هذه البهارات المشكلة البيضاء ننزل منها كمية نحرك شوية ونضيف الملح والموية. طبعا أضفنا الملح ودحين بنضيف عليه الموية. المويه لازم يزيد شويه علشان رزنا ابو بنت معروف يبغى مويه زي. الحين خلاص بنقفل عليه، لعبت الدنيا. اول ما يصفر معانا البلف 10 دقائق. ودحين بننزل الرز. طبعا الرز زي ما قلنا لكم ابو بنت مغسول بس بدون نقعه. ابو بنت بالنسبه لي انا اغسله بس ما نقعه. دحين ننزل. طبعا المرقه هذه هي فيها حلا ها ما قلت موزون تمام. نقفل عليه. اول ما يصفر نار شمعة نحسب له 20 دقيقة. يا سلام، سلم الريحة كلام ثاني. هذه كبسة زمان بدون فلسفة، شيء فاخر. وهذه النتيجة النهائية، بسم الله ما شاء الله. طبعا هذا لازم هنا معجون أمي الحار، شوية سلطة، وواحد بيبسي عشان تكمل. نقول بسم الله ونجرب. شوف الدجاج بس، ناخذ شوية معجون حار، شوية من السلطة، هذه الصدر، والله يا اخوان ذكرنا صدق بزمان. شيء بسيط ولذيذ.